السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي ومدعمي ومشجعي ومتتبعي قناة فتحي حسن تيرف، تبارك الله عليكم. كي دايرين؟ بخير؟ راني صحيح لاباس؟ الحمد لله على كل حال. كي دايرين نتوما بعدا خوت هانيين؟ ما كنشوفش التفاعل بالميساج الا القله القليله ديال الاخوان، وكذلك الاخوان. كنشكر بعد الاخوان اللي سقساو فيا اليوم، اللي خلاو لي هذا ميساج او لا اتصلوا في الواتساب. كنشكركم بزاف على السؤال عنا، الله يحفظكم وينجيكم، وكل واحد بالاسم ديالو من هاد المنبر. كنقول لكم شكرا بزاف على السؤال. المشكل راه ما كانش فينا الاخوان، راه درنا لي فيديو بجوج، درنا الليل ودرنا النهار، ما خساره الريزو دارها فينا اليوم، تكرفص عنا. ونتمناو ان هادشي ما يتكررش لغدا عاوتاني. دونك باش غادي ندوزو للتحليل ديالنا ديال الكينتي ديال غدا ان شاء الله. قبل ما نبداو التحليل ديالنا كنشكر كاع الاخوات والاخوان اللي كيدعمونا ويشجعونا، سواء الناس اللي مشاركين معنا في القناه او الناس اللي يمرون مر الكرام كيطلوا على القناه وما مشاركينش. كنقول لهم شي نهار ان شاء الله يفعلوا، يبركوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس، ومرحبا بهم عندنا. كنشكر الاخوان اللي تزادوا معنا جدادين في القناه، كنقول لهم مرحبا بكم وسط خوتكم في قناه الاصدقاء، قناه الجميع. اذا غادي ننتقلوا ان شاء الله للتحليل ديالنا ديال الكورسه ديال غدا. الكينتي ديال لو 15/7/2020 اللي غادي يكون في لو مونت سان ميشيل، ريونيون 1 كورس 1 اطلي 2675. كاين الروكيل ابارتير من نيميرو 8، دونك من 1 ل7 غيمشيو ب 675 2675، ومن 8 ل 13 غادي نمشيو ب 700، يعني 2700. الروكيل دو 25 متر، التيران غادي يكون تيران صابل، مي صابل روز. كورد ادروات 13 بارطون. الديبار غيكون ان شاء الله مع الوحده قلقصبين بالتوقيت ديالنا ديال المغرب الحبيب. هاد الكورسه اذا كانت لا لوجيك غادي تكون عاديه مويه لانديس 7، مي هذا ما يمنعش ان يقدروا يكونوا جوج ديال لي فافوري اون تيت اي 3 توكار، او اوتسايدر ودو توكار، او غيكونوا 3 فافوري في الراس وغيكونوا دو توكار كاتريام سانكيام. وربما تكون شي مفاجأة ويكون لو تروازيام ان بون اوتسايدر. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله للتحليل، وغادي نبداو بالرقم جوج. هاد الجوج فمال عندها 6 سنين، ريغوليير مي نص نص. دارت هاد الباركور 3 المرات، جبت منه جوج، يعني جوج 2/3 سير سو باركور. غدا ان شاء الله غادي يكون المره الثالثه اللي غتمشي بلا صباط، يعني لا تروازيام فوا دو سا كارير
غتكون ديفيري دي كات وكتكون مزيانه. دونك لي دو فوا اللي جرات ديفيري دي كات كانت مزيانه. جات اون بروميير لين. attention à ce numéro 2, il peut créer une surprise في l'arrivée. دونك غادي نحتفظوا بها بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا و بارمي لي سيربريز، على حساب نشوفوا ديك الساعه ملي نكملوا غادي نعرفوها فين غادا تكون. غادي ننتقلوا ان شاء الله الان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 5. هاد الخمسه حتى هي نانا فاميلا عندها 7 سنين، ني با ريغوليير في لا ميوزيك ديالها. دارت هاد الباركور مره واحده ما جبتوش، يعني 0/1، 0/1 سور سو باركور. كان هدف 2016 هاد الكورسه اللي كنهضروا عليها، وكانت فاري. اليوم غادا تمشي ديفيري دي بوستيريور، وكتجي معاها الوقت اللي كديفيري دي بوستيريور كتكون مزيانه. رغم ان كما قلنا لا ميوزيك ديالها ماشي ريغوليير، بارفوا كدير دي سوربريز، يعني دو طون ا اوتر كدير دي سوربريز، سورتو انها جات في لا بروميير لين. دونك هاد لو 5 هذا راه حتى هي تقدر دير لنا شي سوربريز في لاريفي، وبالخصوص الا دارت الكورسه وتلاقات هي والجوج، راه يقدر يخلص الكينتي على الحساب اللي في راسنا حنايا. كنقولوا بان يقدروا يكونوا دو توكار اون تيت ولا تروا توكار، دو فافوري و تروا فافوري اون تيت. اما الا كانت شي ديفايونس ديال لي فافوري، هاد الدو 5 دخلوا لداخل راه يقدروا يجيبوا الفلوس. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 6 لو نيميرو 6. هذا هونغر عنده 7 ديال السنوات، ريغولي نص حتى هو، مي دار هاد الباركور جوج مرات جابهم بجوج، يعني دو سور سو باركور بيان بلاصي اون بروميير لين. المشكل ديالو هو كيهز الرجيلات. هاد لو 6 سيل ريست ساج وبقى في لي بون زالور، sa place est à l'arrivée، mais à condition إلا ما هش الرجيلات ديالو كما قلت لكم، كونوا على يقين أنه غادي يكون دون لي 5. هز الرجيلات الغالب الله، كما كنقولوا لا دخل لنا في هذا. دونك غادي نحتفظوا به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا، وغنغامروا به ونتمنوا انه يبقى في لي بون زالور. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 7. هادي فاميلا عندها 7 سنين، ني با ريغوليير، ديما مكحلها. دارت هاد الباركور 3 ديال المرات جابت منه وحده. كدير لي دو سبيسياليتي المونطي و لاطلي. هاد الست هادي عندها واحد الميزه، الوقت اللي كتبقى ساج ما كتهش رجليها، كتكون دائما دون لي 3 و لي 4، خصوصا وانها جات عندنا حنايا
في لا ليميت دو روكيل في لا بروميير لين وراكب عليها الرافع. انا كنقول لكم سيل لي ريست ساج راه غتكون دون لي 5. دونك غنحطوها بين قوسين وغنقولو تو او غيان. غنحطو بين قوسين غنقولو تو او غيان، يعني يا اما كاينه يا اما ما كايناش. ورغم ذلك غنغامرو بها وغنحطوها في لا سيليكسيون ديالنا اون سي جامي. دونك غادي ننتقلو لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 9. هذا مال الجينيتور فحل عنده 6 سنوات، ني با ريغولي تا هو، كيكون مزيان ديفيري دي بوستيريور بحال غدا ان شاء الله. ديبيت سور سيت بيست، اول مره غيدير هاد التيران هذا. تا هو كيدير لي دو سبيسياليتي، مي يعني مونطي و لاطلي، مي كيكون مي مزيان في لاطلي بالنسبه للكروسه كيكون مزيان. هذا ستان شوفال دو كلاس، هذا النف هذا حتى هو بحالو بحال 7 و 6. هاد النف سي ريست ساج ميم اون دوزيام لين، يقدر يدير اون كروند سيربريز في لاريفي، او ميم يقدر يغاني، مي ا كونديسيون إذا بقى ساج، خصوصا وأنه غادي يركب عليه جيلور ميني. ستان بون بيلوت. هاد النف هذا أنا كنقول لكم الإخوان ستان شوفال دو كلاس، واخا زايد 25 متر. المشكل ديالو ماشي مشكل ديال 25 متر، المشكل هو ديال يبقى في لي بونزالير تا هو. الا بقى في لي بونزالير هذا انا كنقول لكم الا ما كانش يكون في لا كومبينيزون غانيونت او بلاسي، مي نتمناو انه يبقى في لي بونزالير. دونك رغم هذا غادي نخليوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا لمنافس اخر، النوتر كونكيرون اللي هو الرقم 10 نيميرو 10. هادي نانا فميلا عندها 6 ديال السنوات. هاد 10 ستين اكسيلون جيمون و طري ريغوليير، معقوله. كتكون مزيانه ديفيري دي كات. المشكل هو انها اول مره غدير هاد التيران هذا وعندها 25 متر دو روكيل، يعني تجمعوا عليها جوج ديال المطارق كما كنقولوا، وحده تضربها من هنا وحده من هنا. مي راه elle peut créer une bonne surprise في لاريفي، سورتو كما قلت لكم انها اكسيلونت جيمون و طري ريغوليير. اذا ساعدها الحظ غتكون في لاريفي. انا غادي نخليها في لا سيليكسيون ديالي بور اون بلاص ان شاء الله. دونك غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 11. هذا الرقم 11. هذا مال جينيتور فحل عنده 6 ديال السنوات، 6 ريغوليي مي با توتاف، يعني نص نص. اول مره غادي يدير هاد لابيست هادي، عمرو دار هاد لابيست. كيدير لي سبيسياليتي بجوج المونطي والكروسه، ولكن مزيان في المونطي اكثر من الكروسه، يعني اوسيل سولاسيل كيكون مزيان، ولكن بالنسبه للكروسه يعني
ما بيش، واخا ماشي بحال المونطي، مي حتى في الكروسة كينقب. المشكل اللي عنده هو ديك 25 متر اللي غيروندي. عنده ان بون بيلوت اللي هو لوغادوك. حتى هاد 11 هذا بحالو بحال 6 و 7 و 9. الا بقى ساج راه يقدر يدير لاريفي، وماشي غير لاريفي وكان يقدر يقاني. مي انا كنقول لكم يقدر يبقى في لي بون زالير بحالو بحال 9 بالنسبه لاكان. الا بقاو هادو بجوج بيهم الا بقاو ساج يقدر واحد يجي برمي واحد دوزيام، مي اكونديسيون كيما قلنا. دونك اوتوماتيكمون نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 12 لو نيميرو 12. هذا هونغر عنده 7 سنوات، هونغر دو 7 ريغولي دون لونسومبل، يعني معقول على العموم. ما عندوش مشكل كيديفيري دي كات، كيديفيري دي زونتيريور. غدا غادي يكون ديفيري دي زونتيريور. سي ان بون درواتي، كيضرب لا دروات مزيان. كونفي ان بون بيلوت اللي هو دافيد توما. المشكل تا هو اللي عنده هو الروكيل ديال 25 متر. هاد الدوز هذا الى حط لا بوين دو فيتاس ديالو في الاول ويعني ما دارش ليرور والتبلاصه معلي يشوفو دو تات، راه ستان طري بون شوفال. حتى هو غادي يتنافس هو و11 و 9 على لا بريمير بلاص. دونك باختصار نقولوا كملنا التحليل، لان كاينين دي زوطر شوفوا اللي غتقدروا تلقاوهم ما هضرناش عليهم. مي باختصار هذا هو التحليل. غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ديال 8 ديال الخيل افيك لي سيربريز، وغادا تكون كالاتي. بالنسبه للبارحه خوتي الكينت اللي تجرى ديال لو ماردي، ها لا بواط نوار ديالنا. شنو كان عندنا؟ هي هادي لا بواط نوار، كانت عندنا فيها 11 وكانت عندنا فيها 12 وكانت عندنا فيها 4. بالنسبه لا ديرنيير مينوت كانت عندنا 9 ما جاتش. كانت عندنا لا كومبانيون 14 كانا، وكانت عندنا في لي سوربريز 4 و 3 جات 4 تبلاصات، يمكن 4 وي 4. لا سيليكسيون كانت هي هادي لاريفي. مي دوماج ما كتبش، كيتكرفصوا على هاد الناس هادو الله ياخد فيهم الحق، كيديو الفلوس وكيتكرفصوا على الكليان. وعيينا ما نديرو في لي ريكلاماسيون، مي لا حياة لمن تنادي. دونك غادي ننتقلو ان شاء الله لو كينتي ديالنا كما قلنا لا سيليكسيون ديال الكينتي ديال لو كان 7 2020. بالنسبه لا سيليكسيون دو 8 شوفو de la chaîne Fatiha Ceinture pour le quintet du 15-7-2020, 112, 2, 6, 7, 9, 5, 10 et 13. 13 ما هضرناش لكم عليه، ها هو هنايا في لا سيليكسيون. أعيد جو ريبيت
12 2 6 7 9 5 10 et 13. الأرقام الثمانية الخاصة بقناة فتحي حسان تيلف الكينتي ديال 15/7/2020 هم 12 2 6 7 9 5 10 و 13. أعيد 12 2 6 7 9 5 10 و 13. بالنسبة للسيربريز عندنا لو 3 اي لو 11. أعيد بالنسبة للسيربريز عندنا 3 و 11. اتونسيون داك 11 ردو منو البال. 11 راه نورمالمون خصو يدخل و 7 ولا شي واحد اخر خصو يخرج، مي اللي غيدير لاباز وهذا يقدر يدخلو الا ما خافش. دونك الله يجازيكم بخير. ما تنساوش لي لايك، كنشوف لي لايك قلالين الله يحفظكم. المشاهدات بداو كيرتفعوا شويه على الشهورة اللي دازو ديال الكونفينمون، مي لي لايك ما باقيين ما كاينينش، ما عرفتش. نتمنى ان لي لايك حتى هما يطلعوا بحال ليفي، وهذا يعني كرم منكم ليس امر منا. دونك لي لايك اخوتي الله يحفظكم، ولا ديفيزيون لي فيديو ديالنا باش يتعرفوا الاخوان على القناه. وكنشكر كذلك الناس اللي زادوا معنا اليوم جداد في القناه، كنقول لهم مرحبا بكم. دونك غتبقى لنا لابواط نوار لا ديرنيير مينيت اي ما يتبعوها حتى الغدا ان شاء الله قبل الكينتي، وغادي ندوزوها لكم الى طول ربي العمر. ونتمنوا اننا نكونوا كنفيدوكم ونكونوا كنقربوكم من اللعب مزيان، وكنتمنى لكم التوفيق والتيسير، والله يوفقكم والله يجيب الرزق. وما تنسوش دعواتكم لاخوكم فتحي حسان، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.